السادة المسافرين عبر الخطوط الملكية، نود علامكم بأننا الآن نحلق فوق الأراضي الفلسطينية. لكل مشتاق لمدينة القدس عاصمة فلسطين الأبدية، تستطيعون الآن رؤيتها من يسار النافذة. تستطيعون رؤية المسجد الأقصى، قبة الصخرة بلونها الذهبي، والحرم القدسي الشريف. مسار الطائرة ستمر فوق مدينة بيت لحم، مهد المسيح إلى رام الله، وصولا إلى أقصى الشمال من مدينة طول كارم والجنين حتى حيفا وعكا، وصولا إلى الشواطئ وسواحل البحر الأبيض المتوسط. مدة الرحلة ساعتين، وصولا إلى الوجهة النهائية إلى مطار فرانكفورت الدولي. نتمنى لكم رحلة آمنة للجميع إن شاء الله.